السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كشف المعادن الهجين، النسخ المختلفة والمطورة لكشف المعادن. كشف معادن باستخدام IC 555 مع عدد من الترانزستورات. تمييز المعادن بأعماق مختلفة، عمق ممتاز. أهمية كشف المعادن في حياتنا: كاشف معادن من 3 ترانزستورات. طرق مختلفة لصناعة أجهزة الكشف عن المعادن: نظام البي اف او لصنع كاشف المعادن، تحويل الراديو لكاشف معادن بطرق مختلفة. الخطوات الأولى لصنع كاشف المعادن: أساسيات في صنع كاشف المعادن. الخطوة الأساسية: كيفية تركيب الملفات المستقرة والغير مستقرة في كشف المعادن. السيطرة على صنع الملفات المستقرة والغير مستقرة. تحويل الأجهزة من أجهزة غير مستقرة إلى أجهزة مستقرة التردد. التعامل مع جميع أنواع الملفات. ربط دائرة بأشكال مختلفة. صناعة دوائر مختلفة للكشف عن المعادن. اخواني الكرام، اليوم عنا فيديو متميز ان شاء الله تعالى للاطلاع على الاجهزة المختلفة التي صنعناها وماذا قدمنا في هذه القناة المتميزة ان شاء الله تعالى بوجودكم وبمتابعتكم. هذه القناة قدمت الكثير من الأجهزة للكشف عن المعادن، أو خلينا نحكي مجموعة متميزة من أجهزة الكشف عن المعادن. الحقيقة أنا اليوم بس بدي أحكي عن شغلات وأمور أساسية في الكشف عن المعادن. يعني أي باحث أو أي صانع لأجهزة الكشف عن المعادن راح يحتاج هذه الأمور. السيطرة من أهم الأمور بدي أحكي عنها: السيطرة على الملفات أو السيطرة على الأجهزة المستقرة والغير مستقرة. خلينا نأخذ مثال على ذلك: الكاشف الكافي. يا اخوان، احنا كلنا بنعرف الكاشف الكافي جهاز غير مستقر، يعني بس نحطه على الارض يتاثر بمغناطيسيه الارض ويتغير التردد بشكل مفاجئ وبشكل مستمر. الحقيقه وفق الخبره اللي عندنا بهذا الجهاز وغيره من الاجهزه الغير مستقره، تستقر الاجهزه بعده خطوات. الخطوه الاولى: وضع الشمع، ماده الشمع المستخدم في الاضاءه. وضعها هذه المادة على الملفات بشكل كامل بحيث تغطيها بشكل كامل. يعني لو اشتريت لك باكيت شموع يعني لو اشترينا لنا باكيت شمع لملفين بنقدر بنغطي الملفات كاملة. طبعا هاي أول خطوة، الشمع. الخطوة الثانية: بدنا نحاول نلف القصدير على الملف المستخدم. الملف المستخدم كاملا بنلف عليه القصدير عدا السلكين المتجهات، يعني ما بنربط القصدير مع بعض، يعني بيتوقف عند حد السلك الأول من الجهة اليمنى وحد السلك الثاني من الجهة اليسرى. هون بعديها بنربط أو بنلف على هذا القصدير اللي لفيناه على الملف سلك معرى أو سلك مكشوف، بحيث انه بنلف عليه كامل سلك معرى، ومن ثم هذا السلك ينطلق الى سالب الدائرة او ارض الدائرة. هكذا نربطه بسالب الدائرة. طبعا بنحاول نعاير الملفات. اذا نجحنا بمعايرة الملفات يكون هنا نقطة يكون الجهاز ان شاء الله مستقر. طبعا استقراره بكيفية معينة. طبعا هو أي جهاز بحاجة لمهارة في التعامل. هاي نقطة مهمة جدا للسيطرة على الملفات الغير مستقرة. يا اخوان، بدي احكي شغلة مهمة عن بعض انواع الاجهزة اللي عملناها هون بالقناة. من هذه الأجهزة أجهزة البي اف او اللي هي زي ما احنا شايفين بالصورة اللي أمامنا.
ترانزستورين يطلقوا ترددين مختلفين بنفس الوقت وفقا للصورة اللي قدامنا، ثم يلتقوا عند الترانزستور الثالث اللي هو المازج، ثم مكبر مثل اي سي 555 مثلا ومن ثم ينطلق الصوت، الصوت. هذا نظام البي اف او. الحقيقة نظام البي اف او مستعمل فيه كثير من الأجهزة، وهو نظام يميز المعادن. طبعا في نظام آخر مثل النبضي، أنواع الأجهزة مثل النوع النبضي. طبعا مثل دائرة القراصنة الروسي وهناك أجهزة أخرى أيضا في القناة استعملناها نفس النوع. أيضا عندنا من الأجهزة الأخرى الكهرومغناطيسي والاستشعاري، أيضا نوع آخر، والتصويري والطبقي. يعني هذول معظم الأجهزة الموجودة، كل هذه الأجهزة في لها مثال بقناتنا. لكن اليوم أنا بدي أخصص طرف من الحديث عن الكاميرا الكاشفة عن المعادن في باطن الأرض. الحقيقة هذه الكاميرا أنا رأيتها وهي موجودة والحقيقة صنعها ليس بالصعب، ولكن يحتاج معلومات معينة. يعني خليني أحكي لكم عن الكاميرا هاي بس بشكل عام. هذه الكاميرا تستعمل ليد للإضاءة، وتستعمل تكبير، مقدار من التكبير. طبعا إذا استعملنا الليد بطريقة معينة للبعد البؤري للعدسة، بتظهر عنا صور لباطن الأرض، عفوا يعني لعدة أمتار في باطن الأرض. طبعا هذا مش ضرب من الخيال، هذا حقيقة. لكن كيف الليد ما يخترق يا أخوان؟ الضوء لن يخترق وما بيخترق أصلا، لكن هو الصورة المتكونة من أيونات المعادن. الآن لما تكون من بعيد بتشوف سراب على الشارع، هو حقيقة لما بتصل لعنده السراب هذا مش موجود، ما بتشوف شيء، لكن من بعيد بتشوفه زي المي، سراب. هذا الصورة اللي ظهرت للعين، خدعت العين، هي عبارة عن ما هو في باطن الأرض من حرارة طلع للسطح بطريقة معينة، رأيت هذا السراب. الآن بنفس الطريقة ترى هذه الكاميرا. احنا ما بدنا ننكر وجودها، لأنه هي فعلا حقيقة سواء رضينا أم أبينا. كيفية صنع هذه الكاميرا في ناس كثير بيحكوا عن صناعتها لكن أنا في هذه القناة إن شاء الله تعالى يعني خلال الفترة القادمة بحضر لهذا الموضوع. ما بدي أحكي لكم كيفية صناعتها وأنا لسه ما صنعتها، لكن ولا المعلومات المتوفرة عنها لدي، يعني معلومات الحمد لله كثيرة عن هذا الموضوع، لكن سأريكم إن شاء الله تعالى استطاعت صور حقيقية لأشياء أصورها بيدي إن شاء الله تعالى. لذلك الوقت ممكن نستنى، يعني ببلغكم عن هذا الموضوع أولا بأول بالفيديوهات القادمة. لكن أنا حبيت أعطيكم فكرة عن هاي الكاميرا وإنها موجودة فعلا وإنه تستعملوها. لكن المبالغة ببيع هذه الكاميرا، بعض الأخوة